هلا بالطيرة الزينة، هاي صدق طيرة، هاي ترفع الراس، لك هي مو تخبل باع عليها باوع، هي مو كانها بوطرة باع عليها شلون طيرة. وابوي يقول لي تعال ادرس، يا دراسة يا دنيا، بين قوسين لا احب الدراسة ولا ابد، اموت على طيور، عشق من الدنيا الطيور. شلونها باع عليها مو ترفع الراس، هاي افكها من الفو، افكها منين ما كان. الدراسة بيش تفيدني، الدراسة بيش افكها، هاي تنفك ترجع لي وفية. وابوي يقول لي تعال ادرس، ذبحني بالدراسة، اموت عليك اني، لك انت حبيبي، انت عشقي، انت كل شيء وكلاشي. يا دراسة يا دنيا. مو قلت لك روح دراستك اقرا بدراستك، تظل تلتهي بالطيور. يابا محاول تستحي بعد ما نسويها والله. شنو ما تسوي انت يوم؟ هي ديش وبكينات يابا الطيور. والله احب الطيور. جيب يابا عيوني. جيبها. لا يابا عيوني يابا. الطير لا يابا لا، الطير لا تنصلع بس لا تمصح. يلا راح احلها يابا بس عيوني. يلا على السلامة. يابا قف معود، الطير معود يابا، ما احب الدراسة والله. لا تلزم دراستك احسن من الطيور. والله ما احب الدراسة. لا نتيجة. يا محمد ما احب الدراسة يابا. يلا ابوسك ابوسك. عيوني عيون الطير. الطير راح يابا، الطير راح، الطير راح، الطير راح. اموتك عيوني، اموتك يابا. وك ما احب الدراسة يابا، الدراسة ما احب. الطير راح، الطير راح، الطير راح يابا، الطير راح، الطير راح، الطير راح، الطير راح. والله اذا طلعت اكسر راسك. سمعت؟ وين؟ وين؟ لا ارجع على راسك. يلا والله اذا طلعت اكسر راسك. اروح اشوف حبيبتي، جايش حبيبتي، خلص على الستوته واباوع عليها، بس لا يجينا ابويا. يلا ابويا ما يدري انا مصاحبها. حيدر والله خبصتنا بهذا الطيور ومش اقرا، بدي اقول لك اقرا بكتبك. والله خبصتونا، من هيتك بالباب، والله خبصتونا. من هذا بالباب؟ حكي صدق كذب. خيرك يعني ابنك ما مربيه؟ حيدر واقف فوق ويشمر علينا حصو. هسه صار بخير وتبشر. يعني هاي مشاكل. هسه كسر راسه. هسه حيدر ايش بليتنا؟ والله العظيم دمرتنا دمار، كسرتنا. شنو طيور ما شنو كابعه. هلا حبيبتي، شلونك؟ شلون صحتك؟ أنا حيدر، تعالي. الو حبيبتي شلونك؟ تعالي انا والديك، تعالي. اي تعالي. شلونك؟ شلون صحتك؟ الو حبيبتي، انا جدا جدا مشتاق لك. شو ما تبينين لا تسالين، بين قوسين محترقه الدنيا عليك وانا ادور عليك. وينك ما تبينين؟ ها؟ قرب من الجيارين؟ راح للشغل حبيبتي، مأمن كل شيء. انا مشتاق لك، احبك اموت عليك، كلش احبك. ايش تسوي؟ يابا ايش تسوي؟ مو عيب الجوارين. اعمل نفسك مي، اعمل نفسك مي. مو عيب الجوارين. انزل يابا شكو يا معود، يابا شكو يا معود. يابا انا قلت لك روح. يابا يا دراسة، يابا يا دراسة، يابا حبيبتي، صاحبتي الطيارة راحت، يابا صاحبتي، يابا صاحبتي، صاحبتي. يا هلا والله متابعين، شلونكم؟ مرتاحين ان شاء الله؟ حطوا لايك للفيديو واشترك بالقناة اذا ما مشترك، وفعل زر الجرس على السريع، نريد نوصل 150,000 باقرب وقت ان شاء الله. عندي قناتي الثانية موجودة جوا بالوصف، كواليس فلوقات انشر بيها، وحاطها الاحتياط حتى خاف هاي تهكر انشر لكم بذيك، يعني خاف دنيا كل شيء يصير، تعرفون الهكر موجود هوايه. على كل حال شباب، حطوا لايك للفيديو واشتركوا بهاي قناتي. اريد اشوف جيش حيدر النسر شنو هو، شنو قوته، شنو همته. طبوا جوه وفجروا لي قناتي الثانيه بالاشتراكات، تفجيره يتفجرونها بالاشتراكات. احبكم ربي يحفظكم كالعاده، بوساتي لكم.